بسم الله الرحمن الرحيم. أهلا بكم في الدرس الثاني عن التفخيم والترقيق. في هذا الدرس سنتحدث عن أثر الحركات على التفخيم والترقيق، وسنتحدث عن حالات خاصة من التفخيم هي تفخيم الألف واللام. في الدرس الماضي شرحنا معنى التفخيم والترقيق، وشرحنا علاقته بالاستعلاء والإطباق وضديهما الاستفال والانفتاح، وقلنا أن التفخيم والترقيق أيضا يعتمد على التحريك والسكون، وهذا هو ما سنبدأ به درسنا اليوم. علاقة التفخيم بالحركات. إن نظرنا إلى شكل الفم حين ننطق بالآ والأو والإي نجد أن حروف العلة هذه حروف المد آ أو إي تغير من حجم فراغ الفم ما بين سقف الحنك واللسان. وكنا قد قلنا في درس سابق أن الحركات هي حروف علة مختصرة. الفتحة هي اختصار لآ، اختصار آ، والضمة أو هي اختصار أو حرف العلة الواو، والكسرة إي هي اختصار لحرف العلة إي. إذن شكل الفم مع كل حركة من هذه الحركات يشابه شكل الفم مع كل من آ وأو وإي. فإن نظرنا إلى شكل الفم مع الآ أو مع الفتحة نجد أن شكل اللسان هو هكذا، وشكل اللسان في حالة الضم هكذا، وشكل اللسان في حالة الكسر هكذا. ما الذي نلاحظه إن قارنا بين شكل اللسان في الحالات الثلاث ما بين الفتح والضم والكسر؟ نلاحظ أن حجم توسع التجويف الفموي هو أكبر ما يكون في حالة الفتح، وفي المقابل يكون حجم توسع التجويف الفموي أقل ما يكون في حالة الكسر، وهو في حالة وسط في حالة الضم. من هذا يمكننا أن نستنتج أن للتفخيم مراتب مختلفة حسب الحركات. كلما زاد حجم التجويف الفموي زادت إمكانية تردد الصوت فيه، زاد الصوت تفخيما، وكلما قل حجم التجويف الفموي قلت إمكانية تفخيم الحرف. فإن مثلنا للتفخيم بهذا الطيف وباتجاهنا لليمين يزداد مستوى التفخيم، فإن الفتح يكون أكثر تأثيرا على تردد صدى الصوت في الفم للحرف من الضم، والضم أكثر من السكون، والسكون أكثر من الكسر. فإن أخذنا مثالا أحد أحرف الاستعلاء، أحد أحرف خص باطن قذ القاف، ونظرنا إلى القاف وهي مفتوحة قد، وقارناها بقاف مضمومة مثل يقول، وقارنا تلك بقاف ساكنة مثل يقطعون، لوجدنا أن تفخيم القاف المفتوحة في قد أكثر تفخيما من يقول، لأننا بضمنا للقاف نقلل شيئا ما من حجم تجويف الفم عند النطق بالقاف مقارنة بالقاف المفتوحة في قد. وقاف يقول هي أكثر في حجم الفم من القاف الساكنة في يقطعون، التي هي بدورها أكبر من حجم الفم في حالة القاف المكسورة في قيل. إذن الفتح أعلى تفخيما من الضم، أعلى من السكون، أعلى من الكسر. ويزيد التفخيم على القاف المفتوحة التي هي أعلى ما ذكرنا مقارنة بالحركات إن جاء بعد القاف المفتوحة ألف مثل قال، فقال لأنه اجتمع فيها فتح القاف مع فتح الفم لحرف آ، قا في قال تكون أكثر تفخيما من قد التي فيها فتحة فقط. خلاصة هذا الكلام أنه بالنسبة لحروف الاستعلاء خص ضغط قذ، فإن التفخيم يكون أعلى ما يكون في الفتح، يليه الضم، يليه السكون، يليه الكسر، كما ذكرنا في هذا الطيف، حيث ذكرنا أن المفتوح الذي بعده ألف أعلى من المفتوح الذي ليس بعده ألف، أعلى تفخيما من المضموم، أعلى تفخيما من الساكن، أعلى تفخيما من المكسور. الآن سنزيد على هذا الشرح مستوى عمودي آخر، وهو علاقة التفخيم بالأحرف إن كانت مستعلية مطبقة أم كانت مستعلية منفتحة لا إطباق فيها، حيث قلنا أن الأحرف المستعلية المطبقة إص إض إط إض في الدرس الماضي تجتمع فيها صفتا قوة، الاستعلاء والإطباق،
لذلك هي أكثر تفخيما من المستعلية غير المطبقة، المستعلية المنفتحة إخ وإغ وإق، حيث أن فيها صفة قوة واحدة هي صفة الاستعلاء، في حين أن الانفتاح صفة ضعف وبالتالي ليست من دواعي التفخيم. بهذا إن جمعنا الفتح مع حرف الألف مع الاستعلاء والإطباق نجد أنه في تلك النقطة حيث نجد الدائرة يكون التفخيم أعلى ما يكون. حرف صاد مفتوح وبعده ألف صا، وحرف ضاد مفتوحة وبعدها ألف ضا، وحرف طاء مفتوحة وبعدها ألف طاء، وحرف ضاء مفتوحة وبعدها ألف ضاء. هذه الأمثلة كلها مستعلية مطبقة مفتوحة وبعدها ألف، فيها 4 أسباب للزيادة في التفخيم، فتكون بذلك في أعلى مراتب التفخيم بسبب قوة الإطباق وقوة الاستعلاء وحركة الفتح والألف التي جاءت بعد الفتحة. عكس ذلك الموقع في هذا الطيف نجد هذا الموقع، في هذا الموقع نجد أقل مراتب التفخيم، الإخ والإغ والإق إن كانت مكسورة، خي قي قه خي غي قي، هي مستعلية منفتحة مكسورة ليست مطبقة. مستعلية منفتحة هي لا توجد فيها صفة الإطباق، فتكون بذلك في أقل مراتب التفخيم بسبب قوة الاستعلاء فقط دون الإطباق وحركة الكسر. لكننا يجب أن نلاحظ أن هذه أيضا مفخمة ليست مرققة، لكنها في مرتبة أقل نسبيا من تفخيم صا وضا وطا التي تحدثنا عنها في البداية. إذن مع أن في هذا الموقع في أقل مراتب التفخيم، إلا أن التفخيم هنا موجود مع قلة النسبية، لذلك يسمى تفخيما نسبيا. نراجع الآن تلك الأحرف التي تحدثنا عنها كأحرف التفخيم. قلنا أن خص ضغط قذ تفخم دائما، وقلنا أن هناك أحرفا هي الآ واللام والراء تفخم في أحيان، ليس دائما كما في خص ضغط قذ، ليست مثل الأحرف المستعلية دائما مفخمة، فهي تفخم أحيانا. يقابل ذلك حروف الترقيق وهي جميع أحرف الاستفال عدا الألف واللام والراء ترقق دائما. لماذا؟ لأن الألف واللام والراء كما ذكرنا لها حالات خاصة تفخم فيها أحيانا، إذن اللام والألف والراء ترقق أحيانا وتفخم أحيانا. سنأخذ الآن أمثلة على حروف التفخيم والترقيق التي تفخم دائما وترقق دائما. أحرف الاستعلاء قلنا أنها خص ضغط قذ. نأخذ مثالا على الخاء. الخاء هنا في خالدين، خاء مفتوحة جاءت بعدها آ، فاجتمعت فيها صفة الاستعلاء لحرف خاء باعتباره من خص ضغط قذ، والفتح علامة الفتحة التي نراها فوق حرف الخاء، والألف التي جاءت بعد الحرف المفتوح خالدين. لذلك لا نقول خالدين، بل يجب تفخيم هذه الخاء فتنطق خالدين. مثال آخر الصابرين، اجتمعت في الصاد صفة الاستعلاء والإطباق لأن الصاد حرف استعلاء وإطباق، بالإضافة إلى الفتح بالإضافة إلى الآ، فتفخم وننطقها الصابرين. وكذلك الضاد حرف استعلاء وإطباق مفتوحة وجاءت بعدها ألف، جميع صفات التفخيم اجتمعت فيها فهي في أعلى مراتب التفخيم. ولا الضالين. والغين في غير هي حرف استعلاء مفتوح، والمغضوب الغين هنا ساكنة، فتفخيم الغين أقل من تفخيم غير المفتوحة، غير المغضوب، كلاهما مفخم، لكن تفخيم غير أعلى من تفخيم المغضوب لأن الأولى مفتوحة والثانية ساكنة. الطامة، هنا الطاء حرف استعلاء وحرف إطباق وجاءت مفتوحة وجاءت بعدها آ، فيكون بذلك لها أعلى مراتب التفخيم.
الطامة. ونرى هنا القاف في قدير صفته الاستعلاء فيها لكن لا إطباق، وهي مفتوحة وليس بعدها ففيها من دواعي التفخيم داعيان أنها مفتوحة وأنها حرف استعلاء. قدير. والضاء في الظالمين فيها 4 دواعي للتفخيم، هي حرف استعلاء وحرف إطباق وجاءت مفتوحة وجاء بعدها الظالمين، تفخم هذه الضاء. الآن نأخذ أمثلة على الأحرف المرققة دائما، وهي جميع أحرف الهجاء عدا حروف الاستعلاء خص ضغط قذ. بقية الحروف جميعها أحرف استفال، مثل التاء في التائبون، لا نقول الطائبون لأن هذا الحرف حرف استفال لا استعلاء، فإن محاولة تفخيمه سيخرجه من كونه تاء إلى طاء. لو قلنا الطائبون بدت وكأنها طاء، فلذلك يجب أن تكون مرققة دائما. التائبون. ومثل ذلك في العين العابدون، ومثل ذلك في الحاء الحامدون. التائبون العابدون الحامدون، هنا التاء والعين والحاء كلها أحرف مرققة دائما، مع أن جاء بعدها وجاءت مفتوحة. الآن لننظر إلى الألوان، نجد أن أحرف التفخيم دائما تعطى اللون الأزرق في مصحف التجويد دلالة على وجوب التفخيم. فإذا وجدنا اللون الأزرق في مصحف التجويد يذكرنا هذا اللون بأنه علينا أن نفخم ذاك الحرف، في حين أن الحرف الذي يبقى على لونه الأصلي الأسود، كما التاء هنا سوداء والعين هنا سوداء والحاء هنا سوداء، فلا نغير، فلا نعطيها صفة التفخيم. إذن الأصل هو الترقيق، ونقوم فقط بالتفخيم إن وجدنا اللون الأزرق كما نرى في أحرف خص ضغط قذ. بهذا نكون قد أخذنا أمثلة على تلك الأحرف التي تفخم دائما وتلك التي ترقق دائما. سننطلق الآن إلى الحديث عن الأحرف التي تفخم أحيانا وترقق أحيانا، وهي وإل وإر. بالنسبة للألف واللام سنتحدث عنها بعد قليل، أما إر الراء فهي موضوعنا للدرس القادم. موضوع الراء طويل فسنفرغ له درسا كاملا، هو الدرس القادم إن شاء الله. نبدأ نتحدث عن حرف المد أحيانا نقول وأحيانا نقول فمتى يكون ذلك؟ متى نفخم الألف ومتى نرققها الألف حرف جوفي، حرف جوفي يصاحبه انفتاح في الفم، ومن صفات الألف أنها حرف مجهور رخو، وتتبع الألف ما قبلها تفخيما وترقيقا، وهو موضوعنا الذي سنتحدث عنه بعد قليل. لننظر إلى شكل اللسان عند النطق بالألف المفخمة. كما ذكرنا مع ومع الفتحة فإن تجويف الفم يكون أكبر ما يكون، يتقعر اللسان ويعطي فرصة لتفخيم الآ، فتظهر هنا غير يتقعر اللسان بما يسمح بتفخيم حرف الألف. إذن يصاحب الألف المفخمة تقعرا لوسط اللسان. إن قرنا ذلك بالألف المرققة لوجدنا حين نذكر أن اللسان لا يتقعر كما حدث في إذن لا يصاحب الألف المرققة أي تقعر لوسط اللسان. قلنا أن الألف تابعة للحرف الذي قبلها من حيث التفخيم والترقيق، تفخم الألف بعد الحرف المفخم وترقق الألف بعد الحرف المرقق. نأخذ أمثلة على تفخيم الألف بعد الحرف المفخم. حرف تفخيم مثل خاء، إن جاءت بعدها ألف خالدين نفخم الخاء والألف فتكون الألف هنا مفخمة، لا نقول خالدين بل نقول خاء وليست خاء، فهنا تفخم الألف. خالدين الخاء مفخمة والألف مفخمة. ومثال ذلك مع حرف الضاد حرف تفخيم، فإن جاءت الألف بعد الضاد تصبح الألف أيضا مفخمة. الضالين لا نقول الضالين، خطأ،
الصواب الضالين. وكذلك الطاء، إن جاءت الألف بعد حرف الطاء لا نقول الطامة بل الطامة، كل من الطاء مفخمة والألف التي تلتها الطامة. ننظر الآن إلى العكس، ترقق الألف بعد الحرف المرقق. مثال هي غير المادية، إياك لا نقول إياك بل إياك، الياء حرف ترقيق والألف التي جاءت بعدها يجب أن تبقى مرققة. وكذلك حرف الميم، السماء ميم ماء لا نقول ماء بل ماء، من السماء ماء. وكذلك حرف النون، النون حرف ترقيق وبالتالي الألف التي تأتي بعده يجب أن تبقى مرققة، نقول الناس لا نقول الناس، الناس غلط، الناس، النون مرققة والألف التي بعدها تبقى مرققة كذلك. ننظر إلى الألوان. في القاعدة التي ذكرناها في مصحف التجويد يعطى الحرف المفخم اللون الأزرق، كما نرى الخاء والضاد والطاء، لكننا لا نرى الألف التي جاءت بعد خاء خالدين زرقاء، ولا نرى الألف التي جاءت بعد ضاد الضالين زرقاء، ولا نرى التي جاءت بعد طاء الطامة زرقاء. نحن هنا نلاحظ عدم إعطاء الألف اللون الأزرق، لون التفخيم الذي اعتدنا عليه في مصحف التجويد، لأن للألف هنا حكمين، حكم التفخيم وحكم المد، والأولوية أن يعطى اللون لحكم المد. ففي حالة خالدين أعطيت اللون الأصفر دلالة على المد لحركتين، وفي حالة الضالين أعطيت اللون الأحمر الغامق أو البنفسجي دلالة على مدها ل6 حركات. إذن هنا حالة خاصة لا نعطي الألف المفخمة فيها اللون الأزرق. ننتقل بعد ذلك إلى حرف اللام. اللام يمكن أن تكون أو ويمكن أن تكون إل. في الأصل اللام مرققة، لكنها يمكن أن تفخم في حالات خاصة من حالات لام لفظ الجلالة. ننظر إلى مخرج اللام. اللام حرف لساني إل ذلقي، فحين نقول إل نرفع اللسان، نلقي اللسان بالإضافة إلى أطرافه الأمامية من الضاحك إلى الضاحك. واللام حرف متوسط مجهور مستفل منفتح، إذن هي حرف استفال ليست حرف استعلاء. إذن في الأصل اللام مرققة لأنها حرف استفال، إذن هي مرققة في الأصل، إلا في حالات خاصة للام لفظ الجلالة حيث تفخم أحيانا وترقق في أحيان أخرى. شكل اللسان عند النطق بلام لفظ الجلالة المفخمة مقعر، هناك تقعير في وسط اللسان، هذا التقعر يسمح بتفخيم أو مقارنة بإل مرققة لأن وسط اللسان التقعر فيه أخف. فمتى تفخم اللام في لفظ الجلالة ومتى ترقق؟ ترقق وتفخم بناء على الحرف الذي قبلها. يفخم لام لفظ الجلالة بعد الحرف المفتوح أو المضموم، لأننا كما ذكرنا أن الفتح والضم يميلان إلى التفخيم أكثر، في حين أن الكسر والسكون يميلان إلى الترقيق أكثر، فترقق لام لفظ الجلالة بعد الحرف المكسور. نأخذ أمثلة توضح ما ذكرناه للتو. في هو الله، هو الحرف الذي سبق لفظ الجلالة مفتوح هو، فتأتي لام لفظ الجلالة هنا مفخمة، نقول هو الله، الله، لا نقول هو الله بل هو الله. إذن في حالة الفتح تكون لام لفظ الجلالة مفخمة، وفي حالة الضم كذلك عبد الله، هنا الدال مضمومة، فلام لفظ الجلالة في حالة ضم ما قبلها تكون أيضا مفخمة، عبد الله، لا نقول عبد الله بل عبد الله. إذن هو الله وعبد الله في الحالتين حالة الفتح والضم تكون لام لفظ الجلالة مفخمة، في حين أننا إن كان ما قبلها مكسور كما في بسم الله، هنا الميم مكسورة فتأتي لام لفظ الجلالة هنا مرققة لا مفخمة.
نقول بسم الله، لا نفخمها فنقول بسم الله، هذا خطأ. الصواب بسم الله، بسم الله. وهنا في حالة اللام ينطبق عليها ما انطبق من تلوين مصحف التجويد، تلوين التفخيم بالأزرق. اللون الأزرق يدل على التفخيم، وهنا لام لفظ الجلالة المفخمة نجدها ملونة بالأزرق، في حين تبقى لام لفظ الجلالة المرققة على لونها الأسود الأصلي. الآن سأريكم أمثلة من تطبيق جامعة القرآن. ما أراه هنا سأريكم إياه على الشاشة أمامنا هنا. نفتح تطبيق جامعة القرآن، نضغط على زر الدراسة الذاتية ونختار أحكام التجويد، هذا الزر، ونضغط على اختر حكم تجويدا لإظهاره. من دائرة الألوان، ألوان أحكام التجويد، نختار اللون الأزرق الغامق، نضغط على هذا اللون هنا، فيظهر لنا إما تفخيم لام لفظ الجلالة أو تفخيم أحرف الاستعلاء. نبدأ أولا بأحرف الاستعلاء، نبحث عن أمثلة منها ونكبر الشاشة هذه. قال: حرف القاف حرف استعلاء من أحرف خص ضغط قذ، هو مفتوح وجاءت بعده ففي هذا أعلى مراتب التفخيم. قال. مثال آخر: الأرض، الضاد مع أنها مكسورة فتفخيمها هنا نسبي، الأرض. ثم حرف الخاء في خليفة، والقاف في قالوا، والقاف في نقدس. ومثال آخر: صادقين، الصاد والقاف. لنبحث الآن عن أمثلة عن تفخيم لام لفظ الجلالة. نضغط هنا، نكبر الصفحة. الله هنا نجد لام لفظ الجلالة قد لونت بالأزرق دلالة على تفخيمها. لا نقول نرى الله، الراء الكلمة السابقة مفتوحة فتأتي لام لفظ الجلالة هنا مفخمة، نرى الله. وهنا مثال آخر: فضل الله، لام مضمومة وجاءت بالتالي لام لفظ الجلالة بعدها مفخمة. وهنا إن الله، النون مفتوحة فجاءت لام لفظ الجلالة ملونة بالأزرق دلالة على تفخيمها. هنا إن شاء، الهمزة مفتوحة فلام لفظ الجلالة مفخمة، في حين أننا لو نظرنا إلى هنا من خشية الله، التاء مكسورة في الكلمة السابقة للفظ الجلالة، لذلك لام لفظ الجلالة هذه لا نراها قد لونت بالأزرق دلالة على إبقائها مرققة. قلنا أن الترقيق في اللام هو الأصل، فالأصل أن نقول من خشية الله، إلا إذا جاء ما قبلها كما رأينا مفتوحا أو مضموما تبقى اللام لام لفظ الجلالة بعد الكسر دائما مرققة، خشية الله. وبهذا نصل أحبتي إلى ختام درسنا هذا. كنا في المرة الماضية قد لخصنا تعريف التفخيم والترقيق، ونضيف إلى ما تعلمنا في الدرس الماضي هذا الدرس. تحدثنا عن حكم الألف من حيث التفخيم والترقيق، بأنها تكون مفخمة في حالات وتكون مرققة في حالات أخرى، وكذلك قلنا أن لام لفظ الجلالة تكون أيضا مفخمة في حالات ومرققة في حالات أخرى اعتمادا على ما قبلها. في حالة الألف تفخم الألف إن كان ما قبلها مفخم، وترقق إذا ما كان ما قبلها مرقق. وأما بالنسبة للام لفظ الجلالة فتفخم إذا سبقت بفتح أو بضم، وترقق إذا سبقت بكسر، وأعطينا أمثلة على هذه الحالات. أما من ناحية الألوان في مصحف التجويد فقلنا أن اللون الأزرق إن رأيناه فذلك يذكرنا بوجوب تفخيم الحرف، في حين أن الحرف المرقق يبقى بلونه الأصلي اللون الأسود. أما بالنسبة للألف المفخمة فذكرنا أنها لا تعطى اللون الأزرق بل تعطى لون حكم المد، في حين يبقى الحرف السابق لها مفخما باللون الأزرق، وتبقى الألف المرققة باللون الأسود. وبالنسبة لللام فإن اللام المفخمة لام لفظ الجلالة المفخمة تعطى اللون الأزرق، في حين تبقى لام لفظ الجلالة المرققة باللون الأسود. بهذا نصل أحبتي إلى ختام درسنا هذا الجزء الثاني من موضوع التفخيم والترقيق. في درسنا القادم إن شاء الله
سنختم موضوع التفخيم والترقيق بحديثنا عن تفخيم خاص لحرف خاص هو حرف الراء. إلى الحين ذاك نترككم في رعاية الله وحفظه.